هلا نحن بنعرف انه نحن موجودين بموقع تدريب ال X Factor، وانت كونك من لجنة التحكيم، يعني شو حابب تنصح الشباب اللي طلعوا من المسابقة؟ ظلهم يكفوا انه يحبوا الموسيقى والفن، ويتعلموا يعزفوا، يعبروا عن حالهم بالغناء او بالعزف. الموسيقى حياة وفكر وطريقة. مرحبا. كيف حالك؟ أهلا وسهلا. مرحبا. مساء الخير، أهلا وسهلا. مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم. أولاد أختي المشاركين. يا جماعة، يا جماعة، إذا بتريدوا يا جماعة عم نعمل لقاء مع الأستاذ خالد. بس نسلم على الأستاذ شوي. يعني سلموا على راحتكم. نحن محضرين أغنية، بس نحن السنة الجاية لأنه بدنا نقدم. أنا أنا بحكي. إيه تفضل. أغنية محضرينها هي، يعني بدك تقول ديو على ملون، على خليجي، على العربي، بدنا نرجيك إياها لأنه نحن رح نقدم على يا جماعة بعد الجاي. please بس بس بس. حبيني ترن ترن، حبيني ترن ترن، أنا لك لحالي، أنا لك بحالي، أنا كش حالي يا ما في عندكم شيء؟ طيب يا خالو، شايف أستاذ بجنن هذا الفن. عفوا يا جماعة، طولي بالك، خليه يعرف يحكوا مع الزلمة. عن جد خلاص. أنا أخاف أقول رأيي يعني وأنت جنبي هيك، أخاف على أمني الشخصي. لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف، خلص هي قعدت أنا. أستاذ والله نحن عندنا أمل كثير. صوتهم حلو وعم يأدوا صح، بس عندهم شغلات كثير بيقدموا لك إياها إذا بدك. تعمل لك شغلة ثانية، تعمل لهم شغلة ثانية. لا أنت بتغني؟ لو سمحت. لا أنا خالون. يا أستاذ بس 5 دقائق إذا بتريد. يا أستاذ إذا بتريدوا، هلا هو عنده شغل. بس فرصة ثانية، حرام عليك. إنه إمتى ما كان بتصح يشوفوا الأستاذ. في أطلب طلب؟ تفضل. إبعاد هاللعنة أولاً. أنا خالون، خالون، أنا خالون. اللعنة، إبعاد خالون. اللعنة. بعدي هيك، بعدي عنه. خلص خذ أستاذ، جيك ثاني. يا جماعة شو يلا. فقت لولو عبكير. عبكير، عبكير. وحملت بالوني وبشكير. والبشكير، والبشكير. وفاقت لولو عبكير. عبكير. ما عندكم شيء. وحملت بالوني وبشكير. والبشكير، والبشكير. انتوا بتسببوا فعلا جلطة. جلطة. انتوا جلطة. كثير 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 عجبوني. كثر ما عجبتوني يعني. هن يقدموا السنة الجاي. بدهم يقدموا، وانا بيهمني بصرف عليهم دم قلبي، بس المهم هن يكونوا وضعهم منيح. اصرف عليهم قد ما بيكلفوا، المهم اني طالعهم نجوم. قد ما بيكلفوا. في شو القصة؟ في موضوع business هلا حصل. شو قصة؟ طب لا، اذا الموضوع موضوع business، انتم رائعين بصراحة. جننوا. اصواتنا ظريفة؟ مع في حياتي ما سمعت هيك. سلام. والله العظيم انا بحبك من زمان، والله العظيم بحبك من زمان. المراهم كالدراهم. على قد ايه راح تدفع؟ الدراهم كالمراهم. قد ايه راح تدفع؟ استاذ انا مستعد اعمل اي شيء، بس المهم هن يطلعوا. وانت كمان شو بدك تكرمي؟ بتريد شو يعني عم تشتري؟ انت شو بدك تكرمي؟ هلا انت عم تعملي. يعني؟ انا بالنسبة لي ممكن يشتريني. اعطينا اعطينا هالترابيزه، هات هات دفتر. استاذ هي شيك بالمبلغ اللي طلبته، وهون بس بدنا نعمل توقيع وصل استلام من حضرتك استاذ خالد عشان هالشباب الناضجين. الشيك ايه لكان هي الناس هيك بتحب يعني. بمناسبة اني انا قبلتكم المبلغ كامل مثل ما طلبته، وبس وقع لي هون على وصل استلام مشان الشباب يروحوا مطمنين. الشباب راح يروحوا مطمئنين ان شاء الله. شكرا. روحوا مطمئنين. ما في توقيع وصل ولا وقع لي انك شقيته. انا غلطان اللي اجيت معاكم على البغل. خذ مني ودي وما تسيبني، خلي البوصل كده احمد بن فرفش يا بوي الفرفشه فيها، فرفش يا بوي الفرفشه. كاميرا خفيه؟ لا الفنانين مو جداد، مو الله يعني مو واقفين، كانوا عم يصوروا. الله يسيدكم.